السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وصحتكم مزيان. اليوم بديت لكم هذا الفيديو من الفطور. المهم كنشارك معكم الفطور ديالي. المهم هنا انا درت حريشه وقهيوه ايوا صافي، وحطيت شوية ديال السفوف ونفطر لان عندي بزاف ما يدار. كيف كتعرفوا اليوم ان شاء الله الصديقة ديالي دايرة اسبوع وعارضه علينا. ايوا اختي غادي نتجمعوا غادي ننشطوا. راكم كتعرفوا ملي كنكونوا في الغربة شحال هادي ما هبطناش للمغرب، donc كنبغيو النشاط وتوحشنا العراسات. ما نكذبش عليكم ماكله العراسات. صافي اليوم نضت شوية بكري، ايوا صافي وجدت الفطور ديالي غادي نفطر ومن بعد عاد غادي نمشي نوجد اشنو غادي نلبس. المهم البنات من بعد ما ساليت الفطور ديالي هنا كنشارك معكم اللبسه اللي غادي نلبس. اختاريت هاد القفيطين ديال جوهره، خفيف وكيعجبني صراحة. درت طوينقات، الساعة، الريحة، الشال ديالي. المهم الشال ديالي البنات غنديرو غير من هنايا، ولكن فاش غنمشي عندها للدار غادي نحيدو لان كاينين غير البنات حنايا البنات. ايوا صافي المهم هذه هي اللبسه اللي غادي نلبس صافي. وغادي نهز معايا السويك صافي. وكاين قبل ما نلبس غادي نمشي نغسل وجهي ونهيئه للميك اب. المهم بالنسبة les produits اللي غادي نستعملها البنات راه غادي نشاركهم معكم دابا. كاين gommage باش نقشر الفيم ديالي باش الا درت هكا عكير وكذا ما يبانش الفم ديالي مشقاق. وغادي ندير les crèmes باش كنرطب صافي. كندير انا هذه ديال La Roche-Posay، راه ديما البنات كنوريها لكم، زوينة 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 بزاف بزاف. راه بالنسبة للناس اللي البشرة ديالهم مختلطة اولا دهنية وفيها الحبوب، هذيك الكريم راه زوينة بزاف صافي. وغنكتفي بهذا السيروم ديال SS Derma، صراحة هو زويون. وغادي ندير ال crème solaire ديال Beauty of Joseon، صراحة écran زوينة بزاف بزاف بزاف. شوفوا انا راه كليتها ما بقاش ليا بزاف ونساليها، صراحة تستاهل، زوينة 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 بزاف بزاف. ان شاء الله راه غادي نشارك معكم، ديما كنقولها غادي نشارك معكم les produits اللي كنستخدم واش نقدر نعاود نشريهم ولا لا وشنو الفوائد ديالهم. وغادي ندير الماسك. المهم اول حاجة البنات غادي ندير هو الماسك لوجهي. ايوا صافي غير حيت ضروري خاصني ن préparer وجهي هكا الميك اب باش يجيني ميك اب زويون. غادي ندير هاد الماسك هذا ديال ال vitamine C صافي. ومن بعد عاد نغسل وجهي وندير السيروم ديالي وندير داك الكريم اللي وريتكم، crème solaire والمقشر، ونرطب الفيم ديالي. ايوا صافي وعاد نمشيو نشوفو شنو نديرو في الميك اب. بالنسبة للميك اب البنات راه ماشي شي ميك اب غير نحلقوا على الحالة وصافي. المهم غير باش ما نبانو الصفرين. المهم كديري غير شوية هكا داك الميك اب البسيط الخفيف وصافي. صراحة انا ما كيعجبنيش داك الميك اب اللي كيكون ثقيل، صافي غير شي حاجة هكا خفيفة وصافي كتباني حتى على يعني ما كتبدلش الملامح ديالك. المهم هنايا بالنسبة لضفيراتي صراحة حرت في الصباغه، اللون الصباغه زعما اللي غادي ندير في الضفاري وداكشي، ففي الاخر قررت غادي ندير غير هذا من هنيت كيحافظ لي على الاظافر ديالي ويطولهم صافي. وقلت يعني كيبان هكا اللون ديالو شفاف كيجي زويون في اليد، يعني كيخليها كتبري في الضفيرات، كيخليهم كيبريو وكيكون المنظر ديالهم صراحة زويون بزاف بزاف. المهم انا شاركت معكم ميك اب ديالي صافي، خاصني نوجد راسي باش نمشي. المهم البنات انا جيت هنا نيش انا وريتكم الطبيله وشلاضه ونعمه لاله والصديقه ديالي موجده داكشي صراحة زويون، بحكم اخر وحده جات يعني انا تعطلت مشيت معطلة. المهم هنا حطات لينا la salade تبارك الله عليها داكشي خاطر ما نعاودش لكم. وشوفوا لي الطابق المغربي نعمه لاله، الدجاج معمر ب les vermicelles والخضره sautée والزعلوك، ما شاء الله على صاحبتي تبارك الله عليها طيبة داكشي رائع. وهذا اللحم البنات وريتو لكم واخا ما كناكلوش ولكن راه بنين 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 بنين. وال dessert من طبيعة الحال و flan royal نعمه لاله، صراحة عشنا اجواء مغربية ديال بصح. ومن بعد داك النشاط والشطيح والرديح زدنا نيشان هنايا درنا كاسكروت الكيكات. صراحة تبارك الله عليها، كنبغي نقول لها شكرا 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 بزاف وربي يحفظك، وان شاء الله يا سيدي يا ربي الحبيب العقبة الجمعة الثانية ان شاء الله يا سيدي يا ربي الحبيب. المهم حطات لنا مسكينه داكشي من ألذ وطاب، تبارك الله ما شاء الله. واتاي المهم نشطنا بعدا شوية، فوجنا، ضحكنا. والله لا صراحة الحفيله جات في وقتها، كنا محتاجين بحال هكا نشطو ونفوجو. جيت للدار هنا، جيت صراحة قلت ضروري خاصني ندوش. الحمد لله بعدا داز كلشي زوين، داز اسبوع مزيان، نشطنا ضحكنا. والله الا شحال هادي ما نشطنا. راكم كتعرفوا حنايا المغاربة ملي كنتجمعوا الحمد لله. المهم درنا موسيقى مغربية، المهم صراحة راه توحشنا العراسات ما نكذبش عليكم. وجات هاد الوجيبه هادي ديال الاسبوع ديال صاحبتي، فيها فوجنا شوية ونشطنا شوية. ايوا صافي دابا جيت للدار وغادي نشارك معكم الحوايج اللي غادي نلبس من مور الدوش ان شاء الله يا سيدي ربي الحبيب. صافي وشنو غادي نستخدم للذات ديالي. المهم كندير البنات هذا المقشر هذا، صراحة يلاه بديت كنستخدمو. المهم ان شاء الله دابا نعاود لكم عليه، الا لقيت عليه résultat مزيانه غادي نهضر لكم عليه ان شاء الله يا ربي. صافي وكندير المرطب ديال الجسم، كنرطب حتى رجيلاتي. هذا مزيل العرق ديال البلايا، صراحة البنات زويون. الا عندكم شي واحد في المانيا كنصحكم يجيبوا لكم، وكنظن راه كاين حتى في المغرب. هذا واعر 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 بزاف. صافي وكندير هاد السيروم هذا للشعر. المهم صراحة البنات انا كندير la gamme كاملة، شابان بال démêleur ديالو وبالسيروم والسبراي ديال الذات. ايوا صافي دابا غادي نمشي ندوش، نتلاقاو من بعد. دوشت، جيت نشارك معكم ال skin care اللي درت للوجه ديالي. هذا ديما كيت به وجهي، هذا راه الغسول الزيتي ديال la gamme ديال Beauty of Joseon. صراحة يلاه بديت كندير هاد la gamme هادي. المهم البنات كندير فيها الغسول الزيتي، وعندي فيها المرطب و l'écran solaire. المهم دابا درت حيت نقيت بها داك الميك اب اللي كنت درتو داكشي. صافي وصلت وجهي بال gel nettoyant ديال دعاء Cosmétique. هاد la gamme البنات يلاه بديت كنديرها. مهم الا وافقتني راه غادي نهضر لكم عليها ان شاء الله يا ربي. صافي وهنا درت la masque ديال الكولاجين. صافي ودرتها غير اكتفيت غير بهاد la crème ديال éclaircissante. صافي المهم هادشي اللي درت، ورطبت الفم ديالي. صافي ايوا دابا رغم انني صراحة عيانه وبغيت صراحة غير نرتاح، ولكن قلت علاش لا اللي ما نمشيش ونتفرج في شي فيلم واللي هي به وقتي. داكشي علاش غادي نهبط دابا ندير شي فيلم. mais قبل ما نديرو الفيلم ونتفرجوا فيه ضروري ضروري خاصني نوجد des snacks هكا بحال des chips، عواصير. المهم ونتفرج ونستمتع، فخليكم معايا. ايوا صافي هنايا هبطت لتحت باش نوجدوا الماكلة اللي غادي نحطوها حنا كنتفرجوا في فيلم. هذه انا كنقول لكم هاي. ايوا صافي هنايا جبت هاد البسلات هادو اللي غنحط فيهم داكشي اللي بغيت ناكل. ايوا صافي هنايا بديت كنشارك معكم داكشي اللي كنحط. المهم راه نحط، المهم راكم كتعرفوا الافلام هكا كتبغي انك تكوني كتفرجي وجالسه وكتنقبي هكا شي حوايج كيكونوا هكا خفاف وصافي وانتي كتستمتعي بالتفراج وداكشي. المهم حطيت هنايا شوية ديال الحلوة صافي وشوية ديال الكاوكاو صافي. وهنايا غادي نحط الشوكولاط، ضروري من الشوكولاط. انا واحد الانسانة اللي كتحماق على الشوكولاط بزاف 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 صافي. وشي كاس ديال العصير هكا. هنايا حطيت هذاك قرملو حتى هو كتحسي به ديك القرمشه وانتي كتاكلي صافي. وكاوكاو ديال الفرماج. ايوا صافي وهذه هي الطبيله يا البنات. مهم شاركتها معكم. مهم خفيفة ظريفة. مهم داكشي ما غناكلش كلشي، ولكن ضروري فيا واحد البلية ملي نكون كنتفرج شي فيلم ضروري خاصني نكون كناكل شي حاجة. وهنا العصير. والفيلم اللي غادي نتفرجوا فيه اليوم هو الفيلم ديال سياره. هذا الفيلم هذا من كثرة ما كانت كنشوف الناس كيهضروا عليه كيقولوا زويون، قلت ضروري خاصني نتفرج فيه، وكتب ليا نتفرج فيه، فخليكم معايا. وهنا البنات كيسالي الفيلم وحتى كتسالي الرحلة ديالي معكم، نتلاقاو فيديو جديد.